بالنسبة لي تعرضت للنصب والاحتيال غير اليوم بالضبط في هذه الوقيته، يلاه جيت لكازا من سيدي سليمان، تعرضت للنصب، مشات لي 50,000 درهم عن طريق واحد السيد اللي كنت نقول بانه مسكين ولد الانسان قروي ولد البادية وغيتعرض هو للنصب والاحتيال. قال لي راه عندي واحد الكمية ديال الفلوس ديال الاورو، راه لقيتهم كنت كنسرح ولقيتهم في كارطونه مسكوتين ما عرفتهمش. ملي جيت للدار لقيت بانه هذه العملة ديال الاورو انا ما عرفتهاش، وصون عليا في التليفون في الاول كا appel ما عرفتهاش، النمرة ما عرفتهاش. السلام عليكم. السلام خويا كي داير؟ بخير. اللي كاين هو اللي كاين، راه عندي واحد الفلوس وما عرفتهمش ديالاش. قلت انا فين لقيتي نمرتي؟ قال لي لا راه واحد المرة كنت دويت معاك شي 3 شهور، انا ما عمرني عرفتو وما عرفتش كيفاش تثقت فيه، ما عرفتش كيفاش دار ليا تستغل داك العقلية. المهم مشيت معاه انا دقه واحدة، كي كنقولوا داكشي ديال التلاميذ، دقه واحدة مشيت معاه. بقى كيعاود ليا مده شي 3 ايام كنهضروا انا وياه على دوك الفلوس. شوية قلبت ليه، قال لك شحال دايرين في العملة ديالهم، هما القيمة ديال كل ورقة فيهم 20 اورو يعني 200 درهم مغربية. قلت ليه بان راه 200 درهم مغربية، قال لي انا ما بغيتش هذيك الكمية كاملة، انا راه قانع وفي البادية بغيتي باش نبني دويره ديالي ونزيد شي بهيمات وهادي، وبغيتك توقف معايا نصرف هذا الشيء. قلت ليه مرحبا، نشوفوا شي حاجة اللي قانونية اللي غتصرف فيهم ماشي مشكل. اول حاجة طلبت منه بغيت نعرف بعدا واش كاين هذاك الشيء ولا ما كاينش. قلت ليه غادي نجي عندك نعرف بعدا واش كاين هاد العملة، جيب لي بعدا منه ماشي ورقة ولا جوج نعرف اش كاين. المرة الاولى مشيت عنده عطاني 5 ديال الاوراق النقدية ديال الاورو ب 20 اورو، صرفتهم رديت ليه فلوسه. من بعد شي 4 ايام عاوتاني قال لي جي دخلني عاوتاني شك. قلت ليه والو غادي ما يمكنش يكون عندك بزاف وتجيب لي، جيب لي بعدا شي كمية كبيرة باش نتيق حتى انايا. عاود جاب لي 7 ديال الورقات ديال 20 اورو، صرفتهم عاوتاني رديت ليه فلوسهم. من بعد قال لي راه بغيت نحيد عليا هذا الشيء كامل. قلت له هذاك الشيء راه كثير، خصك 50 مليون مغربية، خصك تشوف شي واحد اللي غادي، شي واحد اللي في البنك ولا في شي مصرف اللي غادي يتعامل معاك. قال لي لا انا راه ما نقدرش هذاك الشيء ديال القانون، ما كنفهمش هذا الشيء ديال الادارات وديال البنوك، ما نقدرش عليهم، بغيتك توقف معايا في هذا الشيء. قلت له شنو هو المعمول اللي غندير معاك؟ قال لي المعمول هو انه السيد اللي لقى هاد الفلوس ولد خالتي، والفلوس حاليا محطوطين عند خالتي في الدار، وباش تعطيني هي واحد القيمة ديال 20 مليون ولا 10 مليون نمشي نصرفها راه ما غاتيقش فيا، خصني نجيب لها شي واحد كانك باغي تشري. بالنسبة لك انا هنايا بحال بغيت نشري عنده هذاك الاورو، غنجيب ليه فلوس مغربية وغنعطيهم لخالته وغنجيبوا ذاك الاورو غنمشيو انا وياه نصرفوه. انا على اساس حتى اي مغربي كما كان نوعو راه غيقلب فيما يكون شي خبيز كما كنقولوا شي بركة غيصورها ديال الحلال راه غيمشي لها، ما شفرتو ما نصبت عليه ما حتى حاجة، غنمشي معاه رجلي برجلو غادي يصرف وغيعطيني حتى انا شنو هو النصيب ديالي من هذاك الشيء. هذا الشيء هو اللي كاين، حيت ملي بحثت عييت قال لك انا راه ما شفرتهم ما والو، وطلبت منه la carte nationale وكل شيء، قال لك من بعد ما نمشيو la banque انا وياك راه غنعطيك الاوراق ماشي مشكل. هذا الشيء كله تفاهمنا على اليوم. البارح بالليل تفاهمت معاه اليوم غادي نجي عنده سيدي سليمان انا بوحدي. من حسن الحظ ديالي بعدا اني كنت غادي نمشي انا والمراة ديالي، يعني كون مشيت انا ومرتي كانوا غيقولوا فضايح اخرين. ملي قلت ساعة عييت على باش طراجم، قلت غنعيط للدراري، عيطت لهذا الصديق ديالي كاين في كازا، عيطت ليه قلت له غادي تمشي معايا راه اللي كاين وها اللي كاين. قال لي صافي ماشي مشكل حتى غدا تجي لكازا ونشوفوا. عيطت لواحد جوج دراري اخرين، واحد عنده الطوموبيل والدري الاخر معنا، نمشيو حنا 4 الناس موانسين، وفي نفس الوقت الا كان شي خطر بحال ما هكا نقدروا عليه الا كانوا جوج الناس، حيت هما جوج الناس اللي كنعرف ديما. ملي مشينا شدينا الطريق اليوم مع شي جوج بحال ما هكاك من كازا ولا الوحدة، وصلنا تما مع 6:30 لسيدي سليمان. صونيت عليه كما العادة في البلاصة اللي كنتلاقى معاه في الشارع الرئيسي نيت اللي كيدخل لسيدي سليمان، في الدخل حدا سوق الاربع ديال سيدي سليمان. تلاقينا انا وياه تما، تسنيتو انا والدراري صحابي. ملي جا قال لي فين الطوموبيل؟ قلت له راه الطوموبيل فين واقفة. وقال لي شحال من واحد معاك؟ قلت له راه معايا 3 الدراري. قال لي راه ما يمكنش يمشيو 3 الدراري، خالتي غتقلق غيمشيو جوج. قلت له انا الا غيمشيو جوج راه ما غنمشيش بالناقص. قال لي صافي ماشي مشكل، ركبوا معايا بجوج في الطوموبيل، ركبوا بجوج اللور وحنا جوج اخرين اللور، هي 4 وجوج لقدام ديال الاصدقاء ديالي. غاديين في الطريق وغادي وكيعطينا شروط، لا حكا راه غندخلوا للدوار، ما بغيتش الناس يعرفوني بانه غندير هذا الشيء ولا غادي نبيع الفلوس، غادي ديروا على اساس بحال بغيتو تشريو عندي حولي وغادي نمشيو. المهم بقينا غاديين في هذه الخطة كاملة، غادي معاه في الخطة ديالو، وكيدوي بواحد الطريقة اللي انه اي انسان غادي يدوي مع هذا السيد راه صحابي اللي انا ديما كنمشي مع صحابي، مشاو اول مرة ملي شافوه حتى هما طمأنوا، يعني انسان كيدوي معاك بحال ما عارف والو في الدنيا، من السرحه للدار ما كيخرجش الكودرون ما عمرو شافو. المهم مشينا معاهم في الطريق، فاش قربنا للدوار ديالهم قال لك عرفتي اش غدير؟ ضربنا واحد نص ساعة ديال الطريق تقريبا. اش غدير اش ما غدير؟ قال لك واحد فينا غادي يركب لقدام وغيرجع هذاك صاحبك اللور، باش حتى الناس ديال الدوار ملي غيشوفوا اللي قدام غيقولوا هادو راه جايين يشريو حولي، ماشي بحال هكا كاملين قدام غادي يشكوا. حنا على نيه مشينا معاه في هذيك الطريقة، ركب لقدام، ناض الصديق ديالي بغى يرجع للور باش يركب حدايا، وكان واحد فيهم معنا اللور، كنا غنديروا وسط منا باش ما يجيش وسط منا. دار حاجة بحال بغى يخرج يقضي غرض ديالو على برا، قال لك نخرج باش يركب صاحبي، بقى هو في طرف الباب، هما كيبلانيو على اساس باش بجوجهم يكونوا حدا الباب باش يخرجوا دغيا. حنا ما دريناش هادشي باقي لنا شي 3 كيلومتر باش ندخلوا عندهم. ضربنا واحد الكيلومتر دخلنا لواحد la piste ديال الدوار. يلا ضربنا شي 2 كيلومتر في هذيك la piste، هو ينقز هذاك السيد اللي راكب لقدام، جر ال contact للصديق ديالي، باقي ما فرينا ما والو، جر ال contact، حل الباب القدامي direct، نقز، نقز الثاني، وما يعيطوا لصحابهم، خرجوا لنا شي 12، ما نقدرش نقول لك واش 12 واش 20. انا بدا كيتزاد، ما بقيناش، حنا ولينا باغيين نهربوا من تمايا. خرجوا لنا شي هاز السيوفه، شي هاز الشواقر، شي هاز الحجر، وكيهددوا فينا. والدراري صحابي تقريبا راه كلهم كالوا العصا، شي مضروب في وجهه، شي مضروب في رجليه بماس والحجر وكل شيء. بقى كيغوت: عطوني فلوس، عطوني فلوس. انا باش وليت باغي انا الدراري اللي انا اللي كنتحمل مسؤوليتهم ديتهم معايا، بغيتهم يخرجوا بانهم مصابين، ما حتى شي حاجه، خرجوا سالمين. بعدا عطيتو ديك ال 50000 درهم باش غيزكاو. ملي عطيتهم 50000 درهم زادوا طمعوا، زادوا جهلوا بزاف، لدرجة انا ما تيقتش ان باقي شي بشر بحال ما هذا في المغرب، ولا باقي في شي دول غتلقى تعرض فيه للسرقه بحال هذه القضيه. وحنا عندنا الامن وعندنا المخزن ديالنا، يعني اوروبا كلها كتشكرنا حنا بالسلام، ولكن حنا اللي كمواطن ما لقيتش انا هذا السلام. كنت ديما كنقول، ولكن هذه المرة اول مرة كنعرف بان راه ما كاين لا سلام لا والو حاليا، حيت ملي غنتعرض للسرقه في وسط بلادي، وسط المغرب، راه ما كنظنش انه كاين شي سلام. ماشي مشكل، كلنا العصا، داو لنا فلوسنا، داو لنا التليفونات، كلاو الدراري صحابي كلهم دق، شي مضروب في رجليه، شي مضروب في يديه. زينا خرجنا كنقلبوا على la brigade ديال ال gendarmes، فتنا داك الدوار بشي 3 كيلومتر، لقينا شي ناس اخرى، كاين شي دوار تما اللي كنسولوهم عارفين اش كاين. ملي كنسولهم كيقول لنا: واش نتوما اللي تعرضتوا للسرقه عند صحاب الاورو؟ كنقول لهم اه. فاش كنسولهم على la brigade كلشي كيقول لك انا ما ساكنش هنا. يعني الناس كلهم ديال هذوك الدواور اللي دايرين بهذيك البلاصة كلهم عندهم فكره، عارفين بان هاد الناس كيديروا النصب والاحتيال وما علموناش. ماشي مشكل، ما وروناش la brigade. مشينا حتى للشارع ديال سيدي سليمان، لقينا واحد estafette تما دايزه، كلاكسون عليهم، وقفوا، سولنا، قلنا الله يرحمه اللي كانت تعرضنا للسرقه، فين غنديكلاريو؟ الدوار فلان فلاني، لاش متابع؟ واش البوليس او لا ال gendarmes؟ قالنا تمشيو la brigade ديال سيدي سليمان. مشينا la brigade ديال سيدي سليمان، دوا معنا واحد gendarme، باقي ما كملتش ليه هضرتي معاه، قلت ليه راه تعرضت للسرقه في الدوار فلان فلاني، ويقول لي واش صحاب الاورو؟ انا جاني العجب ملي قال لي صحاب الاورو. قال لي راه شحال من واحد، الناس كلهم تعرضوا للسرقه تما، كاين اللي مشات ليه 60 مليون، كاين اللي مشات ليه 30 مليون، كاين الناس اللي ماتوا تما. قال لي من حسن الحظ ديالكم بعدا انتم راه باقيين في قيد الحياه. ماشي مشكل، قلنا لي بغينا نديكلاري، وقال لك لا، غتمشي la brigade ديال سيدي يحيى الغرب. من سيدي سليمان غنمشي لسيدي يحيى الغرب. وصاونا اللي كان بعدا المخزنين اللي كيصيفطنا، كيقولوا لنا شو ملي غتمشي ما تقولش لهم حنا اللي صيفطناك. كلهم عندهم فكره، البوليس كلهم وال gendarmes عندهم فكرة على ذاك الدوار، ولكن كيقول لك ما تجبدنيش. مشينا la brigade ديال الغرب، ديال سيدي يحيى الغرب، نفس الشيء، تا هما صيفطونا لواحد la brigade واحدة اخرى اللي خارجه على النطاق ديال الحضاري، يعني كاينه في الخلا. حنا مع 9:30 ديال الليل بحال ما هكاك، ويلاه معرضين للعصا وتعرضنا نصب وحشيه، بقات فينا ديك الخلعة ديال ديك الصدمة ديال المشكل اللي طرا لنا. ما قدرناش نزيدوا نغامروا لهذيك la brigade، حيت ملي شفنا ديك الطريق عن طريق ال GPS من التليفون ديال الصديق ديالي اللي باقي عنده بوحدو، اللي بقى عنده التليفون، حيت كان طايح تحت الكوسان ما شافوش، لقينا بان هذيك la brigade قريبه عاوتاني، بحال غنرجعوا لذاك الدوار، كنشوفوا ريوسنا بحال هذوك غيصيفطونا نتعرضوا لسرقة واحدة اخرى ولا ما عرفتش علاش غنتعرضوا. تنازلنا على داك الشيء، زدنا لل barrage اللي كنسولوه. تقريبا كاع دوك البراجات اللي كاينين من قنيطره لتحت عندهم فكرة على دوك الناس، وعندهم فكرة على ديك الطريقة باش كيتعاملوا يعني بالاورو، وعندهم فكرة ديال هذا الشيء كامل، وقالوا لنا حنا راه عارفين هذا الشيء، وما بغاو يديروا معنا حتى شي مجهود. انا اللي كنطلبوا حاليا، كنطلب هو حقي حاليا، بغيت فلوسي. مشات لي 50000 درهم، وماشي حتى فلوسي، فلوس ديال الناس ضيع فيها، مسلفه عند الناس. بغينا نمشيو حتى حنا نترزقوا بها الله. جالس خدام الحمد لله وكل شيء، ولكن هذه الساعة جالس شي شهر باش جالس، عندي مشكل في الكتف ديالي طايح ليا، ما كنخدمش. عندي بنيه هي اللي كاينه، بنيه اللي عندي، وانا ساكن حاليا في بني ملال. الحمد لله نجينا منها، ولكن اللي باقي عندي انا حاليا ماشي مشكل. انا هذا الشيء اللي طرا ليا ماشي مشكل، اللي بقاو فيه هو الدراري صحابي حاليا اللي واكلين العصا، وانا اللي كنتحمل مسؤوليتهم، وانا اللي خصني نمشي نوقف معاهم باش ياخذوا حقهم. لقيت انا ما لقيتش بعدا اللي ياخذ لي حقي انا الاول، مشاو لي رزقي. الناس اللي كندوي معاهم كاملين، مالين الفلوس اللي كيدوي معايا دابا، كيقول لي غدا ان شاء الله بغيت فلوسي، وخاصني 50000 درهم من هنا للصباح. ما عرفتش كيفاش غندير ليها، بغيت غير نديكلاري، واخا غير نديكلاري بعدا، واخا ما غناخذ والو، انا عارف غادي نديكلاري. بداو يقلبوا فيهم، ما لقيتش هذه القضية باش نديكلاري، ما لقيت عند من نديكلاري. بغيت جوج الحوايج اللي خاصني دابا حاليا، نعرف بعدا هذاك الدوار لاش تابع، واش gendarmes واش البوليس واش، ما بقيتش عارف لاش تابع. بغيت نديكلاري بهذوك الناس بعدا، ماشي غير عليا، الناس اخرين غيتعرضوا لهذا الشيء، مادام واحد 15 ولا 16 واحد تعرض لهذا الشيء قبل مني وانا اللي تابعهم، والمخزن كله في راسو، ومازال غادي يتعرض واحد اخر مورايا. بغيت بعدا نوقفوا حنا، نديروا حد لهذه القضية ولا ذاك الدوار، واقل حاجة دار barrage قدام دوك الناس اول حاجه، وناخذ حقي انايا كشخص كمواطن، تاخذوا لي العدالة وتقول ما نفكرش. انا ممكن دابا نشوف الاورو نهرب، هي وريه ليا غادي نهرب، ما بقيتش نشوف فيه. هذه اول حاجه. وثاني حاجة بغيت حقي فلوس. انا حاليا ما عرفتش كي غندير لهم، ما بقيت فاهم والو. اسمح لي، راه واخا كندوي مرتبك بحال ما هكا، راه هادشي اللي طرا ليا راه ممكن واحد اخرى مع اصدقائي دابا كلهم مصدومين، ما قادرين حتى يهضروا. واه اش غندير؟ انا سالم ايه، ولكن انا ما سالمش، حيت صحابي تعرضوا للاذى بسببي انايا. بالنسبة لي ما سالمش. انا كنأنب راسي عليهم وبغيت ناخذ لهم حقهم بعدا، واخا غير في المخزن. الانسان ملي كيشوف راسو déclaré وكيشوف راسو بانه المخزن ديال الدولة كيتابع لك حقك وكيقلب عليه، واخا ما غيردوش ليا فلوس، انا عارف المخزن ما غيجيبش لك فلوسك، ملي غيجيب ليا غير حقي كعداله ممكن نطمئن لا انا لا اصدقاء ديالي. ولكن ملي غنمشي نتعرض للسرقه وغادي نرجع بلا والو، راه ما كاين والو في هذا الشيء كامل.